اي بي اي، منور. شلونك اخويا؟ شو اخبارك؟ اخويا. شبيك؟ اي بي كي وكيان بالدنيا. لا، انا مو اختك. انت شنو ما؟ انا مو اختك. ها مصطفى، شنو كنزي قالت لها؟ يلا اخويا، تلعب جولة لو اروح؟ رجاء، ما عندي وقت. انت كل اللي ببالك انه اني اخونك، وتدرين وانت متاكدة انه اني اخونك، يعني ماكو شيء جديد. ليش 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 تخوني؟ ليش احنا مو اخوان؟ اكو واحد يخون اخته؟ هم صحيح. هاي شبيك؟ صح، وانت بعدين انت لابسه علاقة، شو اسمه، يعني ماكو فرق اصلا. اني اصلا انا ما تهمني اصلا، يعني شغلات هاي اللي ما ادري شنو هي ما تهمني اصلا. مع العلم انا جبت لك هديه اصلا. انا متندم، انا صقر. حتى انا متندمة على الهدية دزيت لك اياها، رجعها. على شنو؟ الهدية دزيت لك اياها، رجعها، ندمت. ما رجع، مو رجع، كيف؟ اقول لك رجعها. كيف؟ نفس ابو التوصيل اللي وصل لك اياها، تخابره تقول له تعال وخذها رجعها، ما جبتها. رجاء رجاء رجاء. خالد قلوبك، شكرا. خالد، يا خالد، شكرا عيوني، وافي والله ما تقصر. ما الهدية راحت. صبغ اظافرها حلو. اسكت اسكت، شو عليك بالصبغ مال الاظافر؟ شباب ما تكبسون، شباب راح نخسرها بدور قلبكم. الهدية اللي دزيت لك اياها رجعها، اريدها. يا بني ما تسكتين، ما تسكتين يا بني، انت هماتين حاسبه نفسك هماتين وما ادري شنو. ترى اقسم بالله علاقة طالعه، علاقة مو مرة. شنو هالثوب اللي لابسته؟ شنو هالتيشيرت؟ يقول علاقة، يقول علاقة فوقها. فاضحتنا فاضحتنا بتركيا. اكو واحد يلبس علاقة بتركيا؟ يا ولي البس هدوم مال نسوان يا ولي، هاي سوالف الجهال اتركيها. انت شو فهمك بالاناقة والشياكة والكياتة؟ انت هذا كأنك وجه شعر القنفذ، انت شو فهمك بهاي؟ روح مشط شعرك. بس روح فدوى قلبك، بس لحيتك. شوف انه ما طولك لابسه جريدة، بس شوف ان انجرينا جوري تزوجت بعدها، هاي مجرينا جوري ما ادري من شو اسمها مجرينا، شوفيها بالاخبار يمك. من تزوج؟ مجرينا جوري. اقول لك سؤال، قبل شوية هذا الحلو كان طالع وياك منو؟ انت ليش ما صعدتني ويا هيك ناس مقضيها كلها براسي بنات؟ شنو بس قلتي؟ ايديها اذا انت مرة ايديها، اذا انت مرة ايدي كلامك. لا لا لا، جد يعني اني طبيت لل live ويعني هيك نفسيتي كلش متعاطمة. ولا؟ جيبه ويانا خلينا نلعب رباعي. شبيك شبيك؟ مو قلت لكم دير بالكم توفون بالحب، اخر شيء بالدنيا الحب، انت تكون خاين وخلص. انا سقط، انا عار، انا عار والله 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 والله. هسه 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 انا بعد واحد يقول لي والله هسه اعترف. بديت اسودك اني. بعدين اهم شيء الاخلاق. لا لا، اني شكله يخزي واخلاق عنده، شو اسوي؟ راح اباوع من الصبح باخلاقه، راح اقعد الصبح بخلقتي واريد شي يفتح نفسي اكمل باقي اليوم. اباوع على اخلاقه شو استفاد؟ سؤال. هذا الوجه ولك ما ينفتح، ما يفتح النفس. منو؟ منو يفتح النفس؟ رجع رجع الكاميرا لورا، رجع رجع. انت تسوي zoom، هو يسوي zoom. الله يا الله، رجع الكاميرا، رجع رجع. نفسيتي تعبت بعد اللي شفته قبل شوية. تدين الصراحة؟ ايه. لوليت حيل حلو. لوليت حلو، حتى لا تخونيني وياه عادي. يا هذا الحلو. بس اهم شيء الاخلاق. حتى هو نفسيته تعبت. انا شو اقول؟ سؤال. يابا ترى بس قفيلي، بس على كيفش، ترى نحلم منه. شوف هسه طلع الصورة، انا ترى نحلم منه. يعني ترى هو يشبهني، كلها كاتبه يشبهني، كلها كاتبه يشبهك. اصلا نو هذا واحد نور مدريد مشرف كاتب لي نسخه منك. هاي خطيه خطيه، ما يريدون يجرحون مشاعرك، كلها دسلك لك يا ول. لا انا شفته يشبهني. خوفني. Oh my God، هاي هو. اي هذا اني. الله عليك الله عليك، تجيبه ويانا رباعي. شنو هو؟ الحكم الاول تجيبه ويانا رباعي، الحكم الثاني تقوم تاكل 5 بيضات، الحكم الثالث تقوم تتمرغل بالغرفة. يلا. بلاش. على السريع ترى ما عندي وقت، مستعجلة كلش. بلاش. ها. اول شغلة البارحة اني صار جولتين ما حكيت، هاي وحدة. ثاني شغلة هسه انت يعني اقول لك البارحة الفات مات، احنا هسه يوم جديد، حياة جديدة، وجوه تفتح النفس من الصبح. دا اقول لك نجيب رباعي مايكل، يلا خلينا نلعب. بعدين وينك واحد اسمه مايكل؟ لا واحد اسمه حسحس. تخيل ارتبط بواحد اسمه حسحس. يا عثرة المعثرات الوقت. والله نفسيتي تعبت. قسمتك تريدينها ترضين بيها، ما ترضين بيها طبش مرض. هاي قسمتك، هاي قسمتك، قوش هذا الله قسم عليك. عيونه خضر البس لك عدسات، شعر مقرفص اقرفص شعري، خلاص. الفرق الوحيد عيونه خضر، البس صخام، البس عدسات، البس عدسات. وليد حاله مني، انا اعترف انه احلى مني، فخلاص راح البس عدسات واقرفص شعري. المشكلة ما يعني ايش قد راح احاول اعدل بيك، ما بيك امل، الامل مقطوع بيك للاسف. يعني اذا لبستك عدسات وسويت خشمك شبيه، اذا لبست عدسات هسه البس عدسات اصير احلى منه، احلى منه، احلى منه. وعيونك الشقلة شلون نعدلها؟ دي يلا يا عيون اليمامة، دي يلا، دي يلا يا عيون اليمامة، فدوى قلبك، عيونك كل عينها لقدها، دي يلا. قصتك 4 اصابع، شعرك ملولو، وكل اسبوع لازم تسرعينه حتى ما يتمشط بالمشط. ايش بيك شايفه يدش علينا مثل قلبك؟ بيض ما تعرف تسوين، بيض ما تعرف تسوين، ايش مستبعد منك؟ ضحك على وجهك، ضحك على وجهك. هو اذا انت بس تقعد الصبح وتباوع على وجهك كلش كافي زايد عليك، كلش يعني كلش. خلي هذا الشيء ببالك، ما يحتاج لا اسوي لك بيض ولا اسوي لك هاي شو يسموها تشريب، ولا يحتاج اسوي لك عشاء بيض وطماطه، يعني كلهم ما يحتاجون. المهم انت تباع على وجهي تشبع. يلا. زين. ما انا اذا باوع عليك شلون اشبع؟ يلا ها. يا هلا، شوف الجمال، شوف لا. الحلاوه، شوف الكيك يا جعدول. ها شنو؟ جعدول صعد وياي مايكل وخرب سوقنا قدام النسوان. شنو؟ مايكل. مايكل منو؟ هسه شوفك يا يشبهك الا ترى عبالك نسخه منك، بس شنو هو هذن البنات يعني يا اخي والله خبرنا احنا وياك لازم نشوف لنا حل. وين انت ليش حاشر هذه؟ ها؟ شريكة وزير السعادة جيش حسحس. اها، مصفطة وياه. ايش يعني مصفطه وياه؟ ايش يعني؟ هذا حكم. حلو حلو حلو، مصفطة وياه ما شاء الله، شايفة level 42 قالت خلني. لا لا لا، هذا حكم، هذا حكم. لا. حكم. كل علاقة ما تربطني بيه، كل علاقه. تبغى جعدول انت مشون. السلام عليكم. بابا الله لا رحمه. يوفقك، الله لا يوفقك. لا، ما راح يوفقني. السلام عليكم. كيف حالكم؟